اهلا وسهلا بكم شلونكم شباب؟ شلون احوالكم؟ شلون اموركم؟ شلون زينين؟ اليوم ما يصلح هاي البلوب 50 واط فتحناه. انا البلوب مالت الخاوطة عطلانة حنبدها كلها ويا خواططها ومحولة مالتها جوها موت. نفصلها ونشوف وصل قطع مالت الوايرات قطع بالبلايس. طلعنا المحولة مالته تعبانة. هسه نطلع مالت المحولة الداخلية عم نفسخها كلها. نفتح هذا مالت الطبق الجوا عم نطلع المحولة مالته. إذا ماكو يعني ما يطلع عندكم إلا تقصوه بالبلاي فشي عم ينقص ما يطلع. مثلا نفتح هذا مالت الطبق عم نطلع المحولة. إذا طلع ما طلع منها المحولة عم نطلع منها من برا عم تطلع لنا. هيجي حالة تفتح من البلايس فتح شوي شوي عم يكسر عندكم هذا. نطلع مالت المحولة. زين يعني نقص هاي عم نطلع المحول من برا عم ما يصير في شي جوا عم نطلعها كل شي ما يصير. هسه فتحناه جبنا خاوطة جديدة له. هسه قاعد نشدها يجيكم وايات رفاع عم تدخلوها إن هاي خاوطة رفيعة مالتها السنون مالتها دخلوها لي فوق عم تقراز قوية. هسه نطلع السيامة عم نضبطها ندخل لي جوا. هسه وضعنا تياب اثنيناتين عم ما يصير في شي عم ما يطبق اثنيناتين. هذا النحاس الاصفر شنو هو؟ نحاس اصفر والله لا. مثل هاي عندك
هاي تيس على بعض. هسه قاعد نطبق الخواط اللي جوا قاعدين وايد حوالي وايد منبطحين عم نسوي نفس الحالة الطبيعية. كبيرة صغيرة؟ صغيرة؟ هاي وين ها؟ منا بصفة. طبعا مات محولة كملناها بس أنا نشيل مات هذا فوق يساعدنا كامل. يجا أبلف هاي كلش قوي خافت ليش الشباك مال السبب بيجا ناعمة أحسن. اسمي واحدة والله يعني ماكو بين هاي وهاي ماكو. لا ما يجي. هاي يا اخوان يلا تعلمت ترى فردة. نعم يلا عايزين هاي والله بصلحوا ولا إيه. يا ليش تصلحوا؟ مستحالفين. يلا هسه جبنا مات راسية عم ندخلها عم تطلع لكم وداتين نشدوها بس عم تصير قوية أما أحسن من صمغوا هاي. هسه دخلناها زين قاعد نطر القاعدة جوا ثبتوها ببلايس عم ما تفلتكم تصير قوية. ثبتناه وكملناه بس أنا ثبت منطق القاعدة فوقها. إذا جبنا صندوق هذا نثبت المحولة على اللوب، إذا ما ثبتناه تحرك توقع الخواط توقع. جبنا صندوق عم نزلك تصير قوية نفس الشي بعمل.
بس هذا شكل النهاية كاميرا كلوب. بس جاي نفحصه نفحصه صار طبيعي. صار شكل جديد.